تخيل معايا المشهد ده، نهائي كأس العالم، أكثر من 5 مليار إنسان يتابعون المباراة، الملعب ممتلئ، الجماهير تهتف، الكاميرات تدور في كل اتجاه، اللاعبون يستعدون للحظة قد تغير تاريخهم بالكامل، الحكم يطلق صافرة البداية، كل شيء يبدو طبيعيا، لكن الحقيقة إن هناك مباراة أخرى تدور في نفس اللحظة، مباراة لا يراها أحد، مباراة لا يلعبها المهاجمون ولا المدافعون ولا حتى الحكام، مباراة بين مليارات البيانات وآلاف الخوارزميات ومئات الأنظمة الذكية في أجزاء من الثانية تراقب الكاميرات كل حركة، تحلل الأنظمة كل تمريرة، تتوقع الخوارزميات كل احتمال، وتحاول بعض الآلات أن تفهم المباراة أسرع من أي إنسان، لكن الصدمة إن الذكاء الاصطناعي لم يعد مجرد أداة داخل كأس العالم، بل أصبح جزء من طريقة إدارة البطولة نفسها، من التحكيم إلى الأمن إلى الجماهير إلى البث إلى مليارات الدولارات التي تتحرك خلف الكواليس. وده يخلينا نسأل سؤال الحلقة: هل أصبح الذكاء الاصطناعي اللاعب الحقيقي في كأس العالم 2026؟ متابعينا الأوفياء، تحياتي، اهلا بيكم في قناه سوبر اي اي ترندز وحلقه جديده من سلسله اي اي سبورتس. انا دكتور مجدي سعيد، دكتوراه الذكاء الاصطناعي والجامعات الذكيه. السلسله دي مش لاي حد، السلسله دي للناس اللي بدات تلاحظ ان الرياضه بتدخل عصر جديد، للناس اللي شايفه ان التكنولوجيا لم تعد مجرد ادوات لكن اصبحت جزء من القرارات نفسها. ولسنوات طويله كان كاس العالم يحسم داخل المستطيل الاخضر، النهارده اصبح جزء من المعركه يحسم داخل مراكز البيانات، داخل الخوادم، داخل الشبكات، وداخل أنظمة الذكاء الاصطناعي، لأن كأس العالم 2026 لم يعد مجرد بطولة جديدة، بل قد يكون أكثر كأس عالم يعتمد على البيانات والخوارزميات في التاريخ. بطولة تضم عشرات الملاعب وثلاث دول مستضيفة ومئات الملايين من العمليات الرقمية ومليارات المشاهدات وكمية بيانات تكاد تكون غير مسبوقة في عالم الرياضة. لكن السؤال الحقيقي مش كيف يعمل الذكاء الاصطناعي، السؤال الحقيقي هو ماذا يحدث عندما تدخل الخوارزميات إلى أكبر حدث رياضي على الكوكب؟ وهل إحنا أمام بطولة كرة قدم ولا أمام أول نسخة من الرياضة الرقمية الحديثة؟ لما يفكر معظم الناس في كأس العالم بيشوفوا نفس الصورة تقريبا، لاعب يراوغ، مدرب يصرخ، جمهور يحتفل، حكم يرفع البطاقة، وكرة تتحرك بين أقدام النجوم. ودي هي المباراة اللي بنشوفها جميعا، لكن خلف هذه الصورة توجد طبقة أخرى كاملة، طبقة لا تظهر على شاشات التلفاز. في اللحظة التي يلمس فيها اللاعب الكرة قد يتم تسجيل عشرات المتغيرات: مكان اللاعب، سرعته، اتجاهه، تسارعه، المسافة اللي قطعها، موقع زملائه، موقع المنافسين، زاوية الرؤية، ونقاط أخرى كتيرة. الملعب نفسه أصبح شبكة ضخمة من البيانات، كل حركة تتحول إلى معلومة، وكل معلومة تتحول إلى نموذج، وكل نموذج يتحول إلى قرار. تخيل إن مباراة واحدة ممكن تنتج ملايين نقاط البيانات، ودلوقتي تخيل عشرات المباريات وعشرات الملايين من المشجعين ومئات الكاميرات ومئات الحساسات، وفجأة تتحول البطولة كلها إلى كائن رقمي ضخم. لكن هنا تظهر المفاجأة: البيانات دي مش بتتجمع من أجل الأرشفة فقط ولا من أجل الإحصائيات فقط، لكن لأن هناك أنظمة تحاول فهم ما يحدث داخل الملعب لحظة بلحظة. وهنا تبدأ المباراة التي لا يراها الجمهور، المباراة التي تلعبها الخوارزميات. لكن إذا كانت الخوارزميات تراقب كل شيء، فماذا ترى بالضبط؟ العين البشرية مدهشة لكن لها حدود، الحكم ممكن يخطأ، المشجع ممكن لا يرى كل شيء، وحتى أفضل المحللين لا يستطيعون متابعة 22 لاعب في نفس الثانية. أما الخوارزميات فلا تعاني من هذه المشكلة. أنظمة الرؤية الحاسوبية الحديثة تستطيع متابعة اللاعبين والكرة بشكل متزامن، وتستطيع تحليل آلاف التفاصيل أثناء المباراة. عندما تنظر أنت إلى الهجمة ترى فرصة للتسجيل، أما النظام الذكي فيرى شبكة معقدة من الاحتمالات، يرى المسافات والزوايا وسرعة الحركة واحتمالات النجاح والفراغات التكتيكية. وعشان كده ظهرت أنظمة زي التسلل شبه الآلي اللي بتعتمد على تتبع مواقع اللاعبين والكرة بشكل لحظي، وفي أجزاء من الثانية تستطيع تحديد تفاصيل يصعب على البشر رؤيتها. لكن الأمر ما يوقفش هنا، لأن الخوارزميات لا ترى فقط لكن تتعلم أيضا.
كل مباراة تضيف خبرة جديدة، كل تمريرة تصبح جزء من قاعدة معرفة أكبر، كل بطولة تغذي نماذج أكثر تطوراً. وهنا نوصل إلى مرحلة أكثر إثارة، مرحلة لا تكتفي فيها الآلة بالمشاهدة بل تبدأ في التوقع، وتلك هي اللحظة التي يصبح فيها السؤال أكثر خطورة. إذا كانت الخوارزميات ترى المباراة أفضل من البشر أحياناً، فهل يمكن أن تبدأ في توقع ما سيحدث قبل حدوثه؟ لسنوات طويلة كان المدرب هو أكثر شخص يحاول التنبؤ بما سيحدث داخل المباراة، بيراقب الخصم، يدرس المباريات السابقة، يحاول اكتشاف الأنماط ثم يتخذ قراره. لكن مع ظهور الذكاء الاصطناعي بدأ لاعب جديد يدخل إلى غرفة التحليل، لاعب لا ينام ولا يتعب ولا ينسى. الخوارزميات الحديثة لا تكتفي بتحليل ما حدث بل تحاول التنبؤ بما قد يحدث. تخيل ان النظام يستطيع تحليل آلاف المباريات وملايين اللقطات وسنوات من البيانات، ثم يبحث عن أنماط يصعب على البشر اكتشافها. وفي بعض الحالات يمكن للنماذج التنبؤية تقدير احتمالات الفوز واحتمالات التسجيل واحتمالات نجاح الهجمات، بل وحتى احتمالات تعرض بعض اللاعبين للإجهاد أو الإصابة. وهنا يبدأ عنصر الإبهار، لأن الذكاء الاصطناعي لا يرى اللاعب كنجم فقط بل كنظام متحرك من البيانات، معدل نبض، سرعة، تسارع، إجهاد عضلي، مؤشرات أداء، وتغيرات صغيرة جدا قد لا يلاحظها أحد. لكن هنا يظهر السؤال المرعب، ماذا يحدث عندما تعرف الخوارزمية جسم اللاعب أكثر من اللاعب نفسه؟ تخيل أن النظام يحذر من احتمالية إصابة مرتفعة للاعب والمدرب يريد إشراك اللاعب، من الذي يسمع كلامه؟ المدرب ولا الخوارزمية؟ وهنا تبدأ حدود جديدة بالكامل، لأن الذكاء الاصطناعي لم يعد مجرد محلل بل بدأ يتحول تدريجيا إلى مستشار للقرار الرياضي. لكن القرار داخل الملعب مش الشيء الوحيد اللي بيتم إدارته، لأن هناك بطولة كاملة تعمل خلف الكواليس، بطولة تحتاج إلى حماية وتنسيق وإدارة في كل ثانية. وده يخلينا نسأل، من يحمي كأس العالم نفسه؟ عندما نشاهد مباراة كأس العالم نادرا ما نفكر في حجم البيانات التحتية التي تعمل في الخلفية، لكن الحقيقة أن البطولة الحديثة تشبه مدينة رقمية عملاقة، ملايين الأجهزة، شبكات اتصال، أنظمة بث، قواعد بيانات، تطبيقات، منصات رقمية، وملايين المستخدمين المتصلين في نفس الوقت. كل ده يجب أن يعمل بدون توقف، لأن أي خلل صغير ممكن يتحول إلى أزمة عالمية. تخيل مثلا أنظمة بيع التذاكر، أنظمة الدخول، أنظمة البث، أنظمة الاتصالات، أنظمة التحكيم، كلها مترابطة. وهنا يظهر دور الذكاء الاصطناعي، أنظمة متقدمة تراقب الشبكات وتكتشف السلوك غير الطبيعي وتبحث عن الهجمات الرقمية المحتملة وتحاول الاستجابة بسرعة هائلة. الإبهار هنا إن بعض الأنظمة تستطيع تحليل كميات ضخمة من الأحداث الرقمية في وقت قصير جدا. لكن عنصر الخوف أكبر، لأن حجم الاعتماد على التكنولوجيا أصبح هائل، وكلما زادت الأنظمة الذكية زاد تأثير أي مشكلة محتملة فيه. وهنا يصبح كأس العالم أكثر من مجرد بطولة، يصبح منظومة رقمية عملاقة. لكن إذا كانت الخوارزميات تحمي الملاعب وتحمي الأنظمة وتحمي العمليات، فمن يدير الجماهير نفسها؟ زمان كانت الجماهير بتروح الملعب تشاهد المباراة وترجع إلى المنزل، أما النهاردة فالمشجع بيترك وراءه أثر رقمي هائل. كل مشاهدة، كل تفاعل، كل نقرة، كل تعليق، كل مشاركة يمكن أن تتحول إلى بيانات. وهنا تحدث واحدة من أكبر التحولات في تاريخ الرياضة، لأن المشجع لم يعد مجرد متفرج بل أصبح جزء من الاقتصاد الرقمي للبطولة. المنصات عايزة تفهم اهتماماته، والرعاة يريدون معرفة تفضيلاته، والشركات تريد معرفة سلوكه، والخوارزميات تعمل باستمرار لتحليل كل ده. لكن الصدمة الحقيقية إن البيانات أصبحت من أكثر الأصول قيمة في الاقتصاد الحديث، وده معناه إن البطولة لا تنتج فقط أهداف وذكريات بل تنتج أيضا كميات ضخمة من القيمة الرقمية. ولهذا السبب أصبح الذكاء الاصطناعي في قلب العمليات الاقتصادية الجديدة. لكن هنا يظهر سؤال أخطر، إذا كانت البيانات هي الذهب الجديد فكم تبلغ قيمة هذا المنجم الهائل؟ عندما يسمع الناس كلمة كأس العالم يفكرون في الملاعب والمنتخبات والبطولة، لكن خلف هذه الصورة توجد صناعة ضخمة، صناعة تتحرك فيها مليارات الدولارات، حقوق بث، إعلانات،
رعاية، منصات رقمية، محتوى، تطبيقات، والذكاء الاصطناعي أصبح جزء متزايد من هذه المنظومة، لأن البيانات تسمح بفهم الجماهير بشكل أدق، وتسمح بتحسين التجارب، وتسمح بتخصيص المحتوى، وتسمح بتطوير استراتيجيات تسويقية أكثر فاعلية. وفجأة تصبح المباراة نفسها مجرد نقطة بداية، أما القيمة الحقيقية فتتولد من كل ما يدور حولها. وهنا تظهر فكرة مذهلة: ربما لم تعد الكرة هي المنتج الوحيد، وربما لم تعد المباراة هي المنتج الوحيد، وربما أصبح الانتباه نفسه منتجا، وأصبحت البيانات منتجا، وأصبحت التجربة الرقمية منتج. وهذا يفسر لماذا تستثمر الشركات الكبرى مليارات الدولارات في الذكاء الاصطناعي. لكن السؤال التالي أكثر إثارة: إذا كانت التكنولوجيا تغير الاقتصاد، فكيف ستغير تجربة المشاهد نفسها؟ لنفترض أن هناك مليار شخص يشاهدون المباراة نفسها. زمان كانت التجربة متشابهة إلى حد كبير، النهاردة بدأت الأمور تتغير. الذكاء الاصطناعي يسمح بتخصيص التجربة بشكل متزايد، قد يهتم شخص بالإحصائيات، ويهتم آخر بالتحليل التكتيكي، ويهتم ثالث باللقطات القريبة، ويهتم رابع بالمحتوى التفاعلي. ومع تطور تقنيات الواقع الممتد قد تصبح تجربة المشاهدة أكثر اختلافا في المستقبل. تخيل أن كل مشجع يرى المباراة بطريقة تناسب اهتماماته، وكأن البطولة نفسها تعيد تشكيل نفسها لكل فرد. الإبهار هنا هائل، لكن السؤال الفلسفي أكبر: إذا شاهد كل شخص نسخة مختلفة من الحدث نفسه، فهل ما زلنا نعيش التجربة نفسها؟ وهنا نقترب من السؤال النهائي للحلقة، لأننا لم نعد نتحدث عن كرة القدم فقط، لكن عن شيء أكبر بكتير. السؤال الذي يغير كل شيء. طول الحلقة دي ربما بدأ إننا بنتكلم عن كرة القدم، عن الملاعب واللاعبين والحكام والجماهير، لكن الحقيقة أن ما يحدث داخل كأس العالم 2026 قد يكون مجرد انعكاس لشيء أكبر بكتير، لأن الرياضة غالبا ما تكون مختبرا للمستقبل، المكان اللي بتظهر فيه التقنيات الجديدة أولا، ثم تنتقل بعد ذلك إلى بقية المجتمع. تذكر ما رأيناه معا: الخوارزميات تراقب، الخوارزميات تحلل، الخوارزميات تتوقع، الخوارزميات تساعد على اتخاذ القرار، الخوارزميات تدير العمليات، الخوارزميات تحمي، الخوارزميات تفهم الجماهير، الخوارزميات تساهم في صناعة المليارات. في البداية كان الذكاء الاصطناعي مجرد أداة، ثم أصبح مساعد، ثم أصبح مستشار، والنهاردة بدأ يشارك في إدارة أجزاء متزايدة من أكثر الأحداث الرياضية تعقيداً على الكوكب. وهنا تظهر المفارقة: إحنا مش بنتكلم عن الروبوتس اللي بتلعب كرة القدم، بل عن أنظمة غير مرئية، أنظمة لا تحمل الكأس ولا تسجل الأهداف ولا تظهر في الصور التذكارية، لكن تأثيرها يتوسع عاماً بعد عام. ولهذا قد يكون السؤال الحقيقي ليس هل يدير الذكاء الاصطناعي كأس العالم، ولكن السؤال الحقيقي: إلى أي مدى سنسمح له بإدارة عالمنا؟ لأن نفس التقنيات التي تدير الملاعب قد تدير المدن، ونفس الأنظمة التي تحلل اللاعبين قد تحلل الشركات، ونفس الخوارزميات التي تتوقع أحداث المباريات قد تتوقع سلوك الأسواق والمرور والاقتصاد والخدمات، وربما حتى القرارات التي تؤثر على حياتنا اليومية. وهنا تتحول القصة من قصة رياضية إلى قصة حضارية. ربما بعد سنوات عندما يتذكر الناس كأس العالم 2026 سيتذكرون الأهداف والنجوم واللقطات التاريخية، لكن هناك احتمال آخر، احتمال أن يتذكر المؤرخون هذه البطولة لسبب مختلف تماما. ربما يتذكرونها باعتبارها إحدى اللحظات التي أصبح فيها الذكاء الاصطناعي جزءا طبيعيا من إدارة أكبر حدث رياضي على الكوكب، لحظة بدأت فيها الخوارزميات بالانتقال من الخلفية إلى قلب المشهد. وربما يوما ما لن يكون السؤال من فاز بكأس العالم، بل كيف فاز، ومن ساعده على الفوز، وما حجم الدور الذي لعبته البيانات، وما حجم الدور الذي لعبته الخوارزميات. وربما بعد سنوات أكثر لن نسأل فقط من كان أفضل لاعب أو أفضل مدرب أو أفضل منتخب، بل سنسأل سؤالا مختلفا تماما: من كان يدير اللعبة فعلا، اللاعب، المدرب، الاتحاد أم الخوارزمية؟ لأن ما نشهده اليوم قد لا يكون مجرد تطور في كرة القدم، بل بداية فصل جديد في العلاقة بين الإنسان والذكاء الاصطناعي، وهذا الفصل بدأ بالفعل. والآن تخيل
إنك مسؤول عن كأس العالم، هل كنت هتسمح للذكاء الاصطناعي بالحصول على صلاحيات أكبر داخل البطولة؟ أم أنك ترى أن بعض القرارات يجب أن تبقى بيد البشر مهما تطورت التكنولوجيا؟ اكتب رأيك في الكومنتس، ولو مهتم بمستقبل الرياضة اكتب AI Sports. خلينا نعرف كم من متابعين الأوفياء شايف إننا بالفعل دخلنا عصر الرياضة الرقمية. ولو مهتم تعرف أكتر لايك سبسكرايب شير وفعل زر الجرس. سيب رأيك أو استفسارك في الكومنت وأكيد هنرد عليك. كل روابط الحلقة مستنياكم في أول كومنت أو في البايو. ويلا بينا نشوف الحلقات الكاملة على يوتيوب، وخليك سابق، خليك AI. طول الحلقة دي بسم الله الرحمن الرحيم. بصي بخاري وخميس. لكن الحقيقة إيه هي بقى الحقيقة؟ فين أيام النفس زمان؟ بس الحاجة صورني وربما بعد سنوات ارجع اطلع بلاي خلاص عدت.